السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم لمسات سلوى. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم كاملين بخير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد la piscine اللي غادي يعجبكم بزاف. هاد la piscine راه عائلي، رخيص، قريب، كبير، فيه جميع المميزات اللي ما كايناش في مسابح اخرى. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتبعوا الفيديو حتى الاخر باش ما تفلتوا حتى شي حاجة. وبالنسبة للناس اللي باقي ما شاركوش معايا في القناة ديالي، نتمنى تشرفوني في قناتي وتشتركوا معايا وديروا لي لايكات وديروا لي abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بالنسبة لهاد la piscine جا في نواحي مراكش، وبالضبط كاينه في طريق تحناوت، غير في البديه ديالها. كدوروا مع طريق تحناوت كتمشيو نيشان حتى كتلقاو هاد الرومبا اللي قدامكم. من بعد كتزيدوا واحد شوية وكتلقاو واحد الدور على يديكم اليسر فيها واحد اللافته مكتوب فيها جنان فايزه اللي هي هادي. هذا هو la piscine اللي غادي نشارك معكم اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. قبل ما نكمل معكم هذا الفيديو ضروري نوضح واحد النقطة اللي كيجوني عليها بزاف ديال التساؤلات. بالنسبة la piscine ايبيزا اللي شاركت معكم العام اللي فات، راه ما بقاش الثمن ديالو هو هذاك، راه تبدل في الثمن ديالو، ولاو الدراري الصغار ب 50 درهم والناس الكبار ب 80 درهم، والماكله حبسوها ما بقاش كتدخل. وهذاك الفيديو انا راه صورته داك العام ماشي يلاه جديد، حيت بزاف ديال الناس كيقولوا لي جايبه الثمن ماشي هو هذاك، راه حبسونا الماكلة ما تدخلش. انا ماشي الذنب ديالي، داك العام كان هذاك ال système وكان هذاك الثمن، وهذا العام ولا الثمن اخر وكاين système اخر. يعني مول ايبيزا هو اللي بدل الاثمنه وبدل ال système ديالو وهذاك الشغل ديالو. انا داك العام فاش شاركت معكم هذاك la piscine راه مشاو ليه بزاف ديال الناس ولقاو هذاك الشيء اللي قلت لهم هو اللي كاين. وهذا العام راه تبدل، راه كل عام وكيكون ثمن. يعني ديما من تلقاو الفيديو قديم عودوا سولوني وانا غادي نقول لكم الثمن واش باقي هو هو ولا ماشي هو. ودابا غنشارك معكم la piscine من الداخل. كاين هذاك la piscine اللي شفتو صغير ديال الوليدات الصغار، وكاين حداه هذا كبير ديال الولاد الكبار. هذا غير ديال العزاره كيعوموا فيه بزاف حيت غارق، ومنها كيكونوا العزاره معزولين كاين هنا. وكاين piscine اخر اللي غنشاركو معكم دابا اللي خاص بالعائلات، كيعوموا فيه العائلات. هذا راه كبير بزاف كيف ما شفتوا، متسع كبير نقيقي زوين، فيه بلاصة خاصة بالوليدات الصغار وبلاصه خاصة بالناس الكبار. وكاين هنا كيف ما شفتوا les chaises longues، كاين الكراسة، كاين طوابل، كاين les parasols، كلشي موجود. كاين تبارك الله اتساع فين تيسعوا، فين تجلسوا، يعني واخا يعمر حتى يعيا ما كيبانش فيه الزحام حيت ما شاء الله كبير بزاف. راه ولو انني صورته لكم راه ما بينش الكبر ديالو في الكاميرا كيف في الواقع، يعني واخا كيعمر كتلقاو تيسع فين تعوموا حيت هو متسع وكبير. وحاجه اخرى راه كيف ما شفتوا piscine ديال الدراري راه معزول، وهذا خاص غير بالعائلات، غير بالناس اللي بوليداتهم وهما اللي كيعوموا فيه. وكيف ما كتشاهدوا في الفيديو راه هنا راه كينقيو، شوفوا ما شاء الله راه كي كيمشيو الناس كيبداو ينقيو. انا صورت لكم في العشية باش ما نصورش معايا الناس. شوفوا ما شاء الله قداش، انا غنصور لكم الجهة الاخرى باش تشوفوا قداش كبير. بالنسبة لهاد la piscine راه رخيص بزاف والاثمنه فيه مناسبة، وباقي فيه ال système كيف العام اللي فات، ما تبدل فيه حتى شي حاجة. بالنسبة الماكلة راه باقي الماكلة كتدخل، راه سولتهم لكم في الباب باش نزيد نتاكد، قلت لهم واش باقي كتسمحوا للماكله يدخلوها الناس؟ قالوا لك دخلي اللي بغيتي في الماكلة، غير ما تدخليش معاك غير السكين صافي. واللي بغى شي حاجة عندهم راه عندهم حتى هما الماكلة ديالهم، راه حتى هما عندهم ماكله زوينة بالنسبة للناس اللي مبغوش يجيبوا معاهم الماكلة ديالهم. وبالنسبة للاثمنه، الاثمنه راه جد مناسبة لجميع الناس. كاين الناس الصغار كيخلصوا من 6 سنين لتحت كيخلصوا 30 درهم، ومن فوق 6 سنين، من فوق 6 سنين الفوق كيخلصوا 50 درهم. هذا هو الثمن ديالو من شحال هادي، وباقي نفس الثمن حتى هاد العام، يعني نفس ال système، ما غيروا حتى شي حاجة، ما زادوا في الثمن، ما حبسوا الماكلة، ما حتى شي حاجة، يعني خلاو الماكلة كتدخل والثمن خلاوه هو هو. وفي صراحة piscine اللي قريب وزوين ورخيص وفي متناول الجميع وغادي يعجبكم بزاف. وكاين هاد la piscine الاخر اللي كتشوفوا قدامكم، هذا ديال الوليدات الصغار، حتى هو دايرين قدامو les chaises longues و les parasols، هذا كيجلسوا فيه حتى هو العائلات وكيخليو وليداتهم قدامهم كيعوموا كيردوا لهم البال، حتى هو زوين في الصراحة. وبالنسبة لهاد la piscine راه متيسع ما شاء الله، كيف قلت لكم واخا يعمر حتى يعمر ما كيبان فيه لا زحام لا حتى شي حاجة، ما كيبرزكم حتى شي حد في العومان ما حتى حاجة. راه غادي تستمتعوا الا جيتوا فيه. ودابا غنوريكم la carte ديالهم. بالنسبة للاثمنه ديالهم راه مناسبة، كاين طاجين كبير 120 درهم، طاجين متوسط 80 درهم، طاجين صغير 60 درهم، وساندويتشات كيبداو من 25 درهم حتى 40 درهم. وعندهم سلطة ب 15 درهم وبيتزا كاينه ب 35 درهم. هادشي بالنسبة للناس اللي بيعرفوا الثمن ديال la carte ديالهم، راه صورتها لكم. اما الناس اللي غيجيو معاهم ماكله ديالهم، راه كاين فين ياكلوها. راه داير لكم هنا ال gazon والشجر، داير لكم طوبلات تحت الشجر باش تظلوا من الشمس. يعني عطا الله تيسع، عطا الله فين تجلسوا، فين تاكلوا الماكلة اللي كتجيو معاكم او الماكلة اللي غادي تكومونديو من عندهم الا بغيتو تاكلوا من عندهم. وداير لكم كذلك هنا العاب دي خاصين بالوليدات الصغار الا بغاو يلعبوا فيهم. الصراحة هاد la piscine مجهزين وزوين نقيقي، كيجيو ليه العائلات، محترم زوين. الحاجة اللي كتعجبني فيه بزاف هو انهم عازين هاد la piscine اللي كيكون غارق على حساب غير الدراري، كيعوموا فيه العزاره. اما la piscine الاخر اللي كبير بزاف كيعوموا فيه العائلات، يعني كيجلسوا فيه العائلات اللي محترمين، اللي هما وليداتهم هما اللي كيعوموا فيه. يعني هذه حاجة اللي زوينة بزاف، وماشي بحال بيسينات اخرين نقدر كتلقاو فيهم هي piscine واحد كيكون مختلط وما كينقل واحد فين يعوم. ماشي بحال هذا عازلين ديال الوليدات الصغار، كاين شحال من مسبح، وكذلك عازلين هذا ديال الدراري اللي كيكونوا عزاره كبار، والاخر دايرينو للناس اللي كيكونوا مع وليداتهم، اللي كيكونوا عائلات. هذه حاجة اللي مزيانه بزاف. هانتوما كيف ما شفتوا يمشاو الناس راه كيبداو كينقيو la piscine، كيتنقى، لا كانت تلحت فيه شي حاجة كتنقى، كيخويو فيه الكلور، كيجمعوا هذيك les chaises longues والكراسه وكلشي كيحيدوه باش كينقيو la piscine مزيان من الجوانب ديالو كلشي، باش الغد ملي كتجيو كتلقاو la piscine نقيقي وزوين وكلشي مستف. هانتوما شوفوا ما شاء الله المسبح، راه عاود صورته لكم، راه كبير ما شاء الله، راه في الواقع راه احسن من التصوير، راه كبير بزاف وغادي يعجبكم وغادي تستمتعوا نتوما وليدات ديالكم، وكاين اتساع فين تعوموا، ما كيبرزكم حتى شي واحد. هذه احسن حاجة داروها، هو انهم داروا شحال من piscine، يعني باش حتى نتوما ملي كتجيو كتلقاو راحتكم، وليداتكم كيعوموا في جهه، نتوما كتستمتعوا في جهه، كل واحد فين كيعوم، كل واحد فين كياخذ الراحة ديالو، ما كيبرزطكش شي حد، ما كاينش داك الاكتظاظ، واخا يعمر بزاف ما كيبانش داك الاكتظاظ وما كاينش فين تحركي ولا شي حاجة، لكن فين تعومي، فين تاخذ الراحة ديالك. نتمنى نكون فدتكم بهاد la piscine، ونتمنى يكون عجبكم، ونتمنى حتى نتوما تجيو ليه وتستمتعوا فيه نتوما والوليدات ديالكم. بصراحة piscine اللي زوين ويستاهل انكم تجيو ليه، حيت الثمن ديالو مناسب لجميع الناس، عائلي محترم، فيه جميع المميزات اللي ما كايناش في piscine اخرى، وقريب يعني راه ما بعيدش. وبالنسبة لل transport اللي بيسولني على ال transport، راه كاين transport كيجيب حتى la piscine، يعني كاين طوبيس ديال تحناوت كيجيبكم حتى la piscine، كاين كذلك الطاكسيات كبار ديال تحناوت حتى هما كيجيبوكم la piscine، غير هما كيحطوكم في الشارع الكبير وانتم كتدخلوا ديك الدخلة على رجليكم. نتمنى نكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديوهات جداد.